الله الرحمن الرحيم. اليوم سلية علوان الوحشية. طبعا ابو يسار، ما شو اقول لك، سليتك واحد عراق، شو واحد عراق وواحد بغداد، شو اقول لك؟ ما شاء الله ما ينشال. بسم الله الرحمن الرحيم، كلها دبلات. صل على محمد. عمي ما ياخذ من ابو يسار عمره خساره. باع ما شاء الله، باع قوشر قوشر، باع. ما صل شاء على الله، ما محمد شاء وال الله. محمد. هذا كله انتاج سلية علوان الصياد. يا الله. دكتي، ها سوى شغل مو؟ اكثر من واحد. يا الله، سوى شغل دكتي مو؟ شلون ابو سميرة؟ سلم سلم مسعود، سلم. شلون ابو يسار دكتي؟ ابو يسار. سميرة كبيرة هاي. يا الله يا الله. مين؟ يا اخي شوفه معود. سلم.